السلام عليكم، شكرا أعزائي، شلون الصحة؟ أهلا وسهلا بكم قناة جمال الشطارة. رجعنا اليوم فيديو جديد. فيديو اليوم هو ضمن سلسلة العناية بالأطفال. قبل ما نبدي لا تنسوا الدعاء لإخواننا الله يفرج عليهم إن شاء الله، من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء الله يفرجها إن شاء الله. على غزة، شمال غزة اليوم 70 حصارها، الحصار شمال غزة الله كريم. وعندنا بعد السودان الله يفرج عليهم إن شاء الله، كملها بالستر إن شاء الله على لبنان، جنوب لبنان إن شاء الله. سوريا تعبر هاي الأيام إن شاء الله بدون طائفية، ويدورون بالهم على أرضهم اللي جاي تنهب. الله يوحد إن شاء الله صفوف المسلمين إن شاء الله. الله ينصر المسلمين على الصهاينة وأعوانهم. فيديو اليوم هو كيفية التعامل مع السعال الحنجري. السعال الحنجري هو هواي له اسماء، يعني شفت بالوطن العربي يسمونه السعال النباحي، نباح الذيب، تمام. احنا بالعراق نصح له الخنازيرة، الاسم يضحك بس هو هيك اسمه الناس مسميته، وهو كروب، تمام. اسمه بالانجليزي التهاب الحنجرة والقصبة الهوائية والقصبات الهوائية، تمام. الأعراض مالته هو التهاب فيروسي. أعراضه راح يصير عندنا رشح، التهاب حنجرة، سعال خفيف، حرارة بسيطة يوم إلى 3 أيام، يعني يبدي كأنه هاي النشلة العادية، الزكام العادي. بعدين يتحول إلى شو نقول انسداد راح يصير تقريبا بالمجرى، مجرى التنفسية العليا. بالنسبة للحرارة هي اكو خفيفة، اكو احيانا توصل 39-40 ممكن، واكو بعضهم اصلا ما تصعد الحرارة عندهم. الاعراض اكثر شي بالليل راح تزود، هم منتبهين لها الاهل. هسه كل الاطفال الاهل اللي عندهم اطفال صارت بيهم هاي النوبات، انه هي بالليل راح تبدي ليلة كلش قوية، بعدين الليالي اللي وراها تتدرج تدريجيا اقل، بعدين خلال اسبوع رايحة. هذا الالتهاب ليش يكثر بالليل؟ لأن هو إحنا بالليل الكورتيزول راح يقل، تمام. فجهاز الباراسمبثاوي راح يكون هو المشتغل، فمن هيك يعني أوكي. هي توقع من هيك هي بالليل راح تزود هاي النوبات. بالنسبة للعلاج هو إحنا هسه كإجراءات نسويها بالبيت، أوكي. إذا واحد ما قدر ياخذ طفله للمستشفى، مثلا الدنيا ليل، مثل ذاك اليوم خطية الدنيا نص الليل اجت ابنها هاي النوبة مالت السعال الحنجري، خطية تقول ما صدقت يطلع الصبح. تخيلوا طفل للصبح ضال هيك، القحة مالته قوية وتخوف، والأم ضالة يمه ما تعرف شو تسوي له، بينما هو اكو شغلات بسيطة بالبيت ممكن الأم تسويها وتصير هو وعي مجتمعي، واحد يعلم الثاني بالمعلومات الصحيحة. أنا خليت لكم هاي الصورة. شنو هاي الصورة بالغلط؟ لا مو بالغلط، هو هذا تخيلوا العلاج تقدر الأم والأهل يسوونه بالبيت. نجيب إناء نخليه بيه ماي، نخليه على النار، هذا البخار، تمام، هذا الهواء الرطب، تخيلوا هو هذا اللي يفيد الطفل. وبحيث أم ثانية أنا علمتها رجعت لي فيدباك إنه قالت بس سويت له هيك شلون الطفل صار أحسن، قالت أصلا نام هدى. تخيلوا احنا اكو معتقد الاهل يقولون لا تخلي الطفل المختنق ينام، لا مو صحيح هذا الشيء، لان هو من ينام معناته اكسجين كافي عنده بالدم، ما مختنق الطفل راح يقدر ينام، بينما الطفل المختنق اللي عنده الم ما يقدر ينام، اوكي. لذلك يقولوا لهم هو الليل الرطب هو المفيد، اوكي. يعني هسه هم اكو شغله مره استاذنا الله يذكره بالخير قال، يعني بالتسعينات كانت بنته طفله وكانت الشوارع فارغة والدنيا نص الليل، سيارته عاطلة، وقال بعد الطفلة كلش تعبت اختنقت، فيقول أخذتها مشي للمستشفى، أوكي. وبالشتاء، ليش بالشتاء؟ لأن هي هسه جاي تكثر النوبات، وثاني شيء تخيلوا الهواء هذا مالت الليل الرطب. فقال على ما وصلت المستشفى تخيلوا الطفلة طاوت، أصلا كل شي ما سويتها بالمستشفى يقول أخذتها ورجعت. فهو الصحيح أنه هو الليل الرطب، تفتح شباك تفتح باب، أو اللي يخلون الطفل مثلا يخلون هذا البخار مالت الحمام ويسبحونه، أو يخلون هذا الإناء على النار ويخلون جو الغرفة ينملي هواء رطب ودافي، هو هذا اللي راح يرطب الحنجرة مالته، راح يرطب قصبته حتى ما تظل هاي الموجة مأذيته مالت السعال وتخليه مختنق والأهل مخبوصين والطفل مخبوص. بينما هو العلاج يعني شغلات بسيطة، ما تحسن الطفل قدرتوا تاخذون المستشفى اخذوه عادي، راح أدوية بالطوارئ راح يسوي له إياه وإن شاء الله يصير أحسن. إذا عندكم أي سؤال تكتبوا تعليقات. مع السلامة، الله ياكم، باي باي.